احنا الشباب هواة بنحب رياضة الدراجات. بجهود شخصية مع الشباب اخترنا انه نبعد شوي عن الشوارع ونبعد شوي عن الاحياء السكنية. نتمنى طبعا احنا الشباب هاي الرياضة تكون كثير اكبر، لكن بشكل منظم اكثر. نتمنى من المسؤولين يحاولوا يوفروا لشباب الدراجات مكان المناسب، هيك نخلص من عدد الحوادث اللي في الشوارع.